اخيرا الواحد خلص اللي وراه، اما اروح بقى اقعد كده قدام المروحه اتهوى شويه. يا لهوي النور قطع، ما لحقتش اقعد يا رب اتهوى شويه. وبعدين في النور اللي بيقطع كل شويه ده، حرام عليكم الواحد بيسيح. انتوا جايين يعني في الصيف تقطعوه كل شويه؟ ما كان عندكم الشتاء قطعوا براحتكم، يعني لا هيبقى فيه هوا ولا هيبقى فيه نور ولا شويه ميه ساقعه كده تبل الريق. حرام كده يا رب حرام، ده ايه الحزن المغري اللي الواحد فيه ده؟ ما قداميش حل بقى غير ان انا اروح اخد دش اقعد كده في البانيو. ماما ماما الميه قطعت. يا لهوي. وبعدين يا رب في الغلب ده، يا رب انا بسيح يا ربي بسيح. حرام يا عم الحاج حرام. انت يا راجل يا اللي ماسك الكهرباء انت بتلعب ولا ايه؟ ده ابليس بالخبز بتاعه والجبروت ما فكرش يقطع علينا النور في الصيف، حرام عليكو. ماما انا جعان. استنى يا حبيبي لما النور يجي. لا انا جعان دلوقتي. بقول لك ايه يا ولا يا ابني الجزمه، انت لو ما مشيتش من وشي هبشبشب على دماغك. مش ناقصه انا مش هتحرك من مكاني غير لما النور يجي. يو بقى نيل عليكوا على اللي خلفوك. في ايه وليه صوتك جايب لاخر الشارع ليه؟ انت مش شايف يا اخويا النور قاطع وكل شويه يقطع؟ ما لحقتش اخد شويه هوا شويه اكسجين كده هو مفيش. اه والله دي حكايه النور دي بقت حاجه صعبه قوي. الواحد جاي من الشغل تعبان وهلكان وكان نفسه يقعد كده قدام المروحه شويه. انا لسه يا اخويا لسه خارجه من المطبخ من جهنم الحمراء اللي جوه دي، نار كده نار بعيد عنك في المطبخ. كنت بسيح من كل حته وقلت خلاص الحمد لله خلصت، اقعد بقى ايه قدام المروحه اتهوى شويه. ما لحقتش افرح. اه جت الحزينه تفرح ما لقيتلهاش مطرح. معلش بقى روحي خدي لك دش كده هيرطب عليكي شويه. الميه قاطعه الميه قاطعه. طب خلاص روحي اقعدي في البلكونه شويه اهو هوا ربان. مفيش ولا نسمة هوا معدية والجو حر موت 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 يا حموك شاموك. ده ايه ده؟ الريحة دي منين؟ الريحة دي منك يا حموكشة؟ انا لا لا طبعا. بقول لك ايه يا حموكشة، مش هيبقى حر وريحة؟ بطنك وجعتك يا حبيبي وفي غازات في حمام. بس يا ولية وطي صوتك فضحتيني. ما انا مش ناقصة، انت مش شايف الجو حر نار وكمان تعمل لي توت؟ خلاص بقى اسكتي بقى، مش كل ده من المحشي اللي انت اكلته لي امبارح بالليل؟ محدش يا حبيبي قال لك تاكل محشي وتنام. انا مش عارف انت متعصبه ليه النهارده. عشان حرانه يا عم حموكشه، حرانه يا عم الحاج، بتصفى بسيح. النور جه النور جه. يوسف يا حبيب قلبي شغل المروحه بسرعه. حاضر يا ماما. هتعملي لي اكل؟ طبعا يا روحي اعمل لك اللي انت عايزه. انت يا حموكشه يا حبيبي عايز ايه؟ امرني يا روحي. سبحان مغير الاحوال. الهوا جميل، الله على الروحه اللي انا فيها. يلا بقى يا ماما اعملي لي اكل. حاضر يا روحي. لا اجري يا يوسف.